هكذا تحتفي صبر بمناسباتها المختلفة، وهكذا يستقبل أبناء صبر ضيوفهم في جميع المناسبات. تابعونا. أيها الشباب، اسمحوا لي أن ألقي كلمة زامل ترحيبي بالضيوف. أهلا بضيف المحيا حين وصل أتى زيارة إلى أرض الجدود. نرحب على الرأس، ما شن المطر فالأرض مفروشة لكم بالورود. هنا المحيا من قديم الأزل لا يرضى بالذل والعالم شهود. يمن شباب نحن على العهد والنضال، إذا خطونا بخطوة نمشي كالأسود. سلامتكم. من منبع الشوق من القلب الوفي الصابر، من منبع الشوق من القلب الوفي الصابر، نسائم الحب تنشر عطرها الفواح. صبر على تاج رأسه بالوفا حاضر، يستقبل الضيف يلبس حلة الأفراح. من قبل أيام في كبد السما سامر، يكتب تراحيب زواره على الألواح. في سيعة الواسعة يستقبل الزائر، مقام راقي وبسمة ثغره الوضاح. أهلا وسهلا فوق العين والحاجر، يا ضيف أغلى من الأكباد والأرواح. مرحب يمن شباب وبثها الحاضر، يا وفد غالي بنوركم قد لاح. سلامتكم.